لو عايز الطفل يتكلم في ميعاده ويتكلم كويس ويبقى ذكي كده ومتفاعل وجميل، نعمل ايه؟ واحد، اتأكدي ان الطفل بيسمع كويس. ليه؟ لان انا هقعد اتكلم معاه كتير وهحكي له قصص بس هو ما بيسمعش، او سمعه قليل، سمعه ضعيف. ها، الطفل هيتأخر عشان انت ما قعدتيش معاه ولا عشان هو مش سامع؟ عشان هو مش سامع. يبقى واحد، اتأكدي ان الطفل بيسمع كويس. اتنين، اتأكدي ان الطفل بيفهم كويس، متفاعل معاكي. ليه؟ لان مثلا الاطفال اللي عندهم توحد او طيف توحد، الطفل بيسمع كويس لكن الطفل عنده مشكلة في التواصل. ده جزء من مشكلته، جزء من مشكلة التوحد. الطفل ده عنده مشكلة في التواصل، وده لازم الام الشاطرة الواعية تلقطه من بدري. تقول لك دكتور الولد ده مش متفاعل معانا، الولد ده لما باجي احاول الغيه واضحكه ما بيضحكش، وهو طفل رضيع عمره 3 4 شهور، لو جيت اضحكه ما بيضحكش. لما باجي اقعد معاه واتفاعل معاه ما بيتفاعلش، الولد ده مش متفاعل. دي علامه تقلقك، روحي للدكتور. يبقى اتاكدي ان طفلك بيسمع كويس ويبقى متفاعل كويس. لو شكيتي في حاجه من دي روحي للدكتور، قولي له يا دكتور انا حاسه ان الولد ده ما بيسمعنيش كويس، او حاسه ان الولد ده مش متفاعل معايا. هو يفحصه ويقول لك. دي اول حاجه. طب الاثنين دول كويسين، يلا نعمل اللي انتوا قلتوا عليه. نخصص وقت من اليوم نتكلم مع الطفل ونتفاعل معاه، نحكي للطفل قصص، نبعد الطفل عن الشاشات، عن التلفزيون، عن الموبايل، عن الحاجات دي كلها. خلاص؟ خدوا بالكم، الاطفال بيتعلموا الكلام بالتفاعل مش بالتلقين. يعني ايه؟ يعني في امهات تفضل طول النهار ماسكه القلم تقول له ايه؟ قلم، قلم، كوبايه، كوبايه. هي مفكره نفسها في حضانه. السؤال بقى، هو الطفل اصلا عايز يعرف ده اسمه قلم ليه؟ هو مش محتاجه، هو مش محتاج يكتب بيه. لكن الطفل عاوز يشرب، هو عاوز يشرب. فانا اقول له ايه؟ خد الكوبايه، خد الكوبايه اشرب. الطفل هنا هيهتم جدا انه يسمع الكلام اللي انت بتقوليه ويفهمه. ليه؟ لان اللي انت بتعمليه ده بيلبي حاجه عنده، هو عاوز يشرب. فكده الطفل عرف خد معناها خد، والكوبايه واشرب، عرف 3 كلمات في جمله واحده. من خلال ايه؟ من خلال التفاعل، من خلال ان الطفل عاوز يشرب. فانا لما اجي اديله الميه اقول له خد الكوبايه اشرب، يبقى الطفل يفهم. انما ما تقعديش تمسكي الحاجه للطفل تقول له ميه، كوبايه، كوره، لعبه. ما تعمليش ده. عشان كده انا بفضل طريقه ان انا احكي للطفل قصص مصوره. لو طفل عمره 6 7 8 شهور، من عمر صغير زي ده، امسك قصص مصوره واقعد اقول له ايه؟ القطه تلعب الكره، اشاور على القطه، القطه تلعب بالكره. هو شايف قطه بتلعب بالكوره فيبتدي يفهم دي قطه بتلعب اهي بالكوره. فهم. ولو انا بقى بتفاعل معاه باخد منه لعبه واقول له خد، هات، خد الكوره، هات الدبدوب، خد كذا، خد. انا بتفاعل اهو، بتفاعل مش بالتلقين لكن بالمهاره. عملت كل ده طفلك هيتكلم وهيبقى حصيلته اللغويه عاليه وهيبقى متفاعل وهيبقى زي الفل. طيب امتى اقلق يا دكتور واقول ان الطفل اتاخر في الكلام ولازم افحصه؟ الحاجه الاولانيه لو حسيت انه ما بيسمعش كويس. الحاجه الثانيه لو حسيت انه مش متفاعل معاكي كويس. الحاجه الثالثه لو طفلك جاب 1.5 سنة وما قالش كلمه واحده على الاقل. يعني الطفل قبل ما يجيب 1.5 سنة يكون قال ماما او بابا او كوره او لا او اشرب او امشي، يكون قال كلمه على الاقل، ان ما كانش 2 أو 3 أو 4. لكن طفل جاب 1.5 سنة ما قالش كلمه واحده، ما قالش ماما، ما قالش بابا، ما قالش خالص، لا تقلقي، روحي للدكتور. خلاص؟ طب طفل جاب 3 سنين وحصيلته اللغويه او طريقه كلامه او الجمل اللي بيقولها اقل بكتير من اقرانه، من الاطفال اللي في عمره، لا برضه لازم تروحي للدكتور. بس دي القصص اللي انا انصحكم بيها. لكن لو عملتي الحاجات اللي انا قلت لك عليها دي وكان طفلك بيسمع كويس ومتفاعل كويس، لا طفلك مش هيتاخر والدنيا هتمشي ان شاء الله معاكي كويس. وطبعا التغذيه، ما تنسوش التغذيه، التغذيه مهمه. الام تقول لي طب هو التغذيه مهمه للكلام في ايه يا دكتور؟ اقول لك مش الكلام ده من المهارات العقليه، مش ده من التطور العقلي للطفل. فعشان الطفل يبقى مهاراته العقليه كويسه لازم مخه يتغذى كويس. طيب ايه الحاجات اللي بتغذي المخ؟ الامهات الشطار ايه افضل الاكلات اللي تغذي مخ الطفل وتساعده على تطور مهاراته وقدراته؟ واللي منها الكلام. الجوز اللي هو عين الجمل، وده بيتاخد من بعد الشهر السادس بس يبقى مطحون. السمك بالذات الاسماك الدهنيه، التونه، السلمون، الماكريل، السردين، تحفه وبرده من بعد الشهر السادس. صفار البيض، خدوا بالكم صفار البيض ده في معلومه مهمه قوي. في اشاعه منتشره في كتير من الدول ان صفار البيض بيتقل اللسان وبيأخر الطفل في الكلام. خرافه ما بعدها خرافه، يعني مفيش خرافه بعد دي، خرافه كبيره جدا.
صفار البيض ده مليان قيم غذائيه ودهون صحيه وفيتامين د وكالسيوم واوميجا 3 يغذي مخ الطفل ويزود قدراته العقليه ويساعده على الكلام. يبقى منين حاجه بتغذي مخ الطفل تخليه يتاخر في الكلام؟ ايه تقول لك اصل يا دكتور تقيل فبيلزق في اللسان. طب ما هو الرز تقيل والمكرونه تقيله والبطاطس تقيله والبطاطا تقيله، اشمعنى دول حلوين وده وحش؟ هو هيلزق في بق الطفل؟ مش هيلزق، ده هيبلعه. فاهمين حاجه؟ يبقى قلنا الجوز، قلنا السمك، قلنا صفار البيض، الافوكادو. الناس اللي عايشه في دول فيها الافوكادو موجود وسعره كويس هاتوه، تحفه جميل. الزبادي او الياجورت تحفه جميل. خلاص. الخضروات الورقيه، السبانخ، البروكلي تحفه جميل.